السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم من جديد على قناتكم وقناتنا أنوار برو. أصدقائي الأعزاء، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا اليوم التصديات ديال العنكبوت ديالنا ياسين بونو مع الفريق ديالو الهلال اللي لعبوا أمام فريق التعاون في الدوري السعودي وانتصروا بهدفين دون رد. ياسين بونو قدم تصديات في المستوى، مباراة جميلة جدا تستحق المشاهدة. كل ما كنطلب من خوتي المغاربة هو مشاهدة هذا الفيديو واعطيونا الآراء ديالكم من خلال التعليقات، بركونا على واحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. أصدقائي الأعزاء، ما غاديش نطول عليكم، دوزو مباشرة نشوفوا التصديات ديال العنكبوت ديالنا ياسين بونو وموعدنا في النهاية ديالو. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتكمش اخوتي العزاز تبركونا على واحد like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا دائما دائما بجديدنا. تهلاو ليا فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا فراسكم، السلام عليكم.